أرجوك لا تلعب لا تلعب. حسنا، ألا تريدان أن ترياني في جناح الألعاب أولا؟ هيا. تفضلوا سيداتي وسادتي، ومعكم نقار الخشب. غطسوا هذه الدمية واربحوا هذه الجوائز. على كل حال كل مشترك سوف يربح معنا حتما. هل رأيتم ذلك؟ إنه سهل جدا. هل تجرب يا صديقي؟ دعنا نذهب من هنا يا عمي. ولكن ألا تريدان أن تربحا شيئا من هذه الجوائز أولا؟ هذه اللعبة لمن سيفوز؟ لا أحبها. خذها أنت. حسنا، من أجل ودي لن يفوزوا ما دمت هنا. ابدأوا. ربحت. حسنا، سنذهب إلى القطار الكهربائي يا عمي. شكرا يا عمي، نراك لاحقا. لقد أصابا الهدف. لكن الدمية لم تغطس يا صغيري. يبدو أن هناك أمرا غير عادي يجري هنا. أريد أن أجرب بنفسي. ألم تربح هذه الدمية القطنية الملونة المخصصة للصغار؟ فمن يلعب بألعاب الصغار سيربح جوائز صغيرة، ومن يلعب بألعاب الكبار سيربح جوائز كبيرة. هل تحب أن نبدأ؟ راقب كم هي سهلة جدا. راقب كم هي سهلة جدا. اعتبر السيارة أصبحت من أملاكي. خسارة، كانت رميتك سيئة جدا. جرب مرة أخرى. سأغير المطرقة. سترى كيف سأرفعها عاليا. ودعني يا صغيري. شكرا لك يا عمي. هناك أمر غريب في هذه الألعاب. ماذا؟ غريب؟ ربما. ملاحظة جيدة، قد نأخذ بها في المرات القادمة. ولكن ما رأيك في أن تجرب مواهبك الفريدة في لعبة فيها مهارة؟ حسنا، هل تريد أن تلعب؟ لعبتي المفضلة. ينص قانون هذه اللعبة على فحص ضغط الهواء في الكرة قبل كل رمية يتم تنفيذها. كرة قانونية، إنها مناسبة لرميك بها، أعني لترميها وتفوز علي. أظن بأنك ستربح حتما في هذه اللعبة السهلة. لدي بعض الأسئلة المحرجة لك عن هذه الألعاب يا صقر. وأنا لدي سؤال واحد فقط. هل لعبت بالسهام؟ إنها سهلة، تحتاج إلى التوافق بين العين واليد لكي تفوز. لم أدع صاحب العين الصقرية من لا شيء. لا أريد أن أشتت انتباهك، لذلك سأقف هنا وراءك. كدت أن تصيب الهدف، اقتربت كثيرا من الفوز. هل تجرب ثانية؟ أجل، سأجرب ثانية. هذا ما أحب أن أراه، مزعج حقيقي، أني بطل. هدفنا رضاكم. سأقف خارجا. ما رأيك الآن؟ لقد ربحت كل الجوائز، أليس كذلك؟ أنت تغش أيها النقار. أنا أم أنت تغش الزبائن بكلامك الجميل ثم تذهب أموالهم يا غشاش؟ تفضلوا جربوا قوتكم هنا. كل شخص سوف يربح في هذه اللعبة. سهل جدا أن تفوزوا معنا أيها الأصدقاء.
موفقة. ما عليكم سوى أن تجربوا. سقطة غير موفقة. إنه الرامي محترف، لقد أصابها. عدت ثانية أيها الصقر. لدينا طريقة جديدة لنعاملك بها. والآن ابدأوا بالرمي. أستسلم، توقفوا أرجوكم، كنت أختنق. لن أغش ثانية، لن أغش.